السلام عليكم الخوت. انا جيت في البارتي الثالث اللي هو اخر بارتي في لا فونكسيون كوميرسيال. نشوفو فيها نوسيون دو مارشي ناسيونال هو اللي غنبداو به. عندنا بلوزيور كلاسيفيكاسيون ديال لي تيب ديال لي مارشي، تقريبا كاينين خمسة، ولكن حنا اللي كيهمنا في فونكسيون كوميرسيال هي جوج. ثلاثة الاخرين غنشوفوهم في الماركتين ان شاء الله. عندنا اول كلاسيفيكاسيون سولون ناتور دو بيان، يعني على حساب البرودوي ديالنا. واش مارشي دو بيان ايكيبمون، يعني ملي كنقول ايكيبمون كنقصد بيه لي ماشين. ملي كنقول لي ماشين، ماشين دو برودكسيون، ترونسبور، انفورماتيك، كلشي مزيان. مارشي دي زومبلوا، مارشي دومبلوا راه كلشي عارفينو، سوق الشغل. مارشي دو برودكسيون، وعندنا مارشي دو بيان اي سيرفيس. مزيان. ندوزو دابا كلاسيفيكاسيون سولون لونتوندو جيوغرافيك، على حساب على حساب التقسيم الجيوغرافي. عندنا مارشي لوكال، مارشي جيوغرافيك او لا ريجيونال، مارشي ناسيونال، مارشي انترناسيونال. ندوزو لو ميكانيزم دو فونكسيونمون دو مارشي، ميكانيزمات ديال العمل ديال المارشي، يعني قانون ديال البيع والشراء، لوفر اي لا دوموند. عندنا ملي كيكون البري طالع، l'offre augmente car les vendeurs veulent de profiter une opportunité de gain. La demande diminue car les prix sont supérieurs par rapport au pouvoir d'achat du consommateur. يعني ملي كيكون عندنا الثمن ديال شي برودوي طالع، لوفر كيطلع. علاش؟ لان كاع التجار كيبغيو يدخلوا الربح. علاش؟ لان البري ديال ديك الحاجه طالعه مزيان، ولكن لا دوموند كتهبط. يعني ملي كيطلع البري، لوفر كيطلع، لا دوموند كتهبط. علاش لا دوموند كتهبط؟ لان بكل بساطه الامكانيات الشرائيه ديال المواطن ما كافياش باش انها تشري هذاك البرودوي مزيان. هادي لوفر الاول. ملي كيكون الثمن طالع، لوفر كيطلع، الدوموند كتهبط. دابا العكس، ملي الثمن كيهبط، لوفر كيهبط، الدوموند كتطلع. علاش؟ احنا نعرفوا علاش. قالك لوفر ديمينيو كار لي فوندور سو روتيير و ديسباريس سور لو مارشي. قالك ملي كيكون الثمن هابط، الناس اللي كيبيعوا ويشريوا في داك البرودوي اللي البري ديالو هابط كيكيتيو المارشي. علاش؟ لانه ما فيهش شي ربح. شحال يربح على 4 ريال في الكونتيتي درهم، في حين انها لا دوموند كتطلع. علاش كتطلع؟ لان داك البرودوي طايح والكونسوماتور ممكن انه يشريه. وعندنا البري ايكيليبر هو ملي كيكون لوفر متساوي مع لا دوموند. يعني وقتاش ممكن ان لوفر يتساوي مع لا دوموند؟ هو ملي كيكون واحد البري اللي ريزونابل، اللي كنسميوه حنايا في الماركتين بري بسيكولوجيك. يعني واحد الثمن اللي كيكون مقبول عند جميع فئات طبقية، سواء الناس اللي لاباس عليهم، متوسطين، اللي ما فحالهمش، كلشي ممكن انه يشريه. هنا لوفر كيتساوى مع لا دوموند، وكنسميو داك البري ديكيليبر او لا بري بسيكولوجيك بجوج. ندوزو المارشي ناسيونال. مارشي ناسيونال الديفينيسيون ديالو، باردون مارشي انترناسيونال. ناري هذا المهم، اعذروني لانني كنعطي لواحد الصديقه اللي كتكتب ليا كنلقى دي فوت شي مرات كنزقل. مارشي انترناسيونال، ركزوا معايا في هادي، راه مارشي انترناسيونال. راه من الديفينيسيون تعرفوها. الديفينيسيون ديال مارشي انترناسيونال سي لو كوميرس اكستيريور. المهم مارشي انترناسيونال هو كوميرس اكستيريور est un ensemble des échanges des biens ou services pratiques entre les pays ou bien les nations. يعني هما واحد التبادلات تجارية اللي كتدار مع مختلف الدول، يعني من دولة مع دولة أخرى.
عندنا السياسة ديال البروتكسيونيزم et libre-échange. Protectionnisme, c'est une manière par laquelle un pays limite l'accès des biens et services étrangers à son territoire national par l'augmentation des frais de douanement. راني نسيتها. Frais de douanement. قالك protectionnisme هي الحدود، يعني هو واحد الحاجز اولا واحد البارير كديرو دولة باش كتحمي راسها من المنتوجات الخارجية، يعني باش تحد من الدخول ديال المنتوجات الخارجية للبلد ديالها باش ما تنافسش البرودوي ناسيونال. كيفاش كدير تا كتحد هاد لي برودوي هادو ما يدخلوش لبلادها؟ كتحدهم بانها كترفع الاسعار ديال الديوانه. مزيان. عندنا ليبر ايشونج. ليبر ايشونج هو التبادل الحر، يعني كتشري السلعه ديال برا بلا ما كتخلص الديوانه. بحال اللي داير الاتحاد الاوروبي، الدول الاوروبيه بيناتهم ما كايناش الديوانه. تقدر تمشي من فرنسا لالمانيا تشري برودوي تجيبو معاك فرنسا ما تخلص لا ديوانه لا والو. C'est une politique par laquelle des personnes ou des biens et services peuvent déplacer entre les pays sans droit de douane ou réglementation. يعني هو أن الإنسان أو لا لي برودوي أو لي سيرفيس كيف ما كانوا يمكن لك أنك تنقلهم من دولة لدولة أخرى بلا ما تخلص الديوانة، بلا حتى شي قوانين، حر. عندنا لا بالانس كوميرسيال اللي هو كنسمعوا في الاخبار بزاف، الميزان التجاري. غتكونوا كتسمعوه بزاف وكتسمعوا حتى العجز في الميزان التجاري. مزيان، احنا نشرحوه. ملي كتكون عندنا ليكسبورطاسيون كبر من لامبورطاسيون، بمعنى اننا كنصدروا اكثر ما كنستوردوا، كيكون عندنا سولد بوزيتيف. في هذه الحاله كتكون التجاره مروجه، الدنيا بخير. ملي كيكون العكس لانفيرس، ليكسبورطاسيون صغار من لامبورطاسيون، يعني ملي كان داكشي اللي كان اكسبورتيو قل من داكشي اللي كنجيبو لبلادنا، هنا كيكون عندنا سولد نيجاتيف. وهنا فين كنسمعوا في الاخبار بالعجز في الميزان التجاري. يعني ملي كنسمعوا كلمه العجز في الميزان التجاري اوتوماتيكمون خص يمشي بالك بلي الدوله كتصدر قل من داكشي اللي كتستورد، يعني داكشي اللي كتستورد كبار من داكشي اللي كتصدر. وعندنا ملي كيكونوا متساويين، يعني ليكسبورطاسيون كتساوي لامبورطاسيون كتسمى سولد نول. وهادشي اللي كاين وميعادنا في لا فونكسيون فينونسي ان شاء الله. والله يوفق الجميع، وما تنساوش تدعموني بلايك وسبسكرايب والبارطاج باش تحفزوني انني نعطي اكثر.